ذكرياتك ايه مع بابا؟ يعني انا اجمل الذكريات ايه؟ اجمل الذكريات لما كان بيقعد يحكي، وهو بابا ما كانش يتكلم على شغله، بابا كان يحكي حاجات. يعني بعد حرب اكتوبر واحنا قاعدين بيقولوا انتوا عارفين النجاح بتاع حرب اكتوبر ده بيعتمد على مين؟ على اتنين، الملك فيصل وهواري بومندي. الملك فيصل انا رحت له اقول له ان احنا هنعمل حرب، ان احنا هنقوم بحرب، وانها هتبقى على 3 جبهات، وان الميزانيه وبابا قالها يومها، قال لي للملك فيصل، قال له ما تقول لي ميزانيه، انتوا بتشتروا واحنا بندفع الفواتير. وهواري بومندي كلمني يوم 4 اكتوبر بيقول لي احنا جاهزين، فانا قلت له لا، لان الروس كان المفروض يسلمونا السلاح، بياخدوا القطن بدل السلاح، بياخدوا القطن المصري بدل السلاح، يعني ما بيدفع لهمش فلوس. فالمره دي لما كلمهم قال لهم لا، قالوا لا احنا عايزين الفلوس كاش. فهواري بومندي سأله، قال له كام؟ قال له 100 مليون. 100 مليون في السبعينات دي يعني حاجه مليار النهارده. بابا بيقول ان وهو نايم دخل ظابط بتليفون بيقول له الرئيس هواري بومندي على التليفون عايزك حالا. قال سمعت التليفون بيوش، بقول له انت فين يا هواري؟ قال لي انا واقف على البحر في المينا في روسيا. انا فتحت البنك الجزائري، البنك المركزي الجزائري وجميع البنوك الجزائريه، ولميت ال100 مليون وجبتها لهم وجيت. وقلت لهم هندفع كاش، فانت قول لي الحاجات اللي انت طالبها كانت ايه؟ قال له ما عنديش الليسته. قال له جيب الليسته من قائد الجيش، من المسؤول يعني عن هذا، وانا واقف هنا مش همشي الا لما السلاح يتشحن.